النوم على الظهر يجعل قاعدة اللسان والحنك الرخوي يرتخيان إلى الخلف، ما يعيق مجرى الهواء ويسبب الشخير. ينصح باستخدام وسادة تمنعك من التقلب على ظهرك أثناء النوم. الدهون الزائدة حول الرقبة تضغط على مجرى الهواء وتزيد من احتمال الشخير، حتى فقدان بسيط في الوزن قد يحدث فرقاً كبيراً. الكحول والمهدئات ترخي عضلات الحلق بشكل كبير، ما يزيد من احتمال حدوث الشخير. يفضل تجنبها قبل 3 إلى 4 ساعات من النوم. انسداد الأنف يسبب الشخير بسبب التنفس من الفم. استخدم محلولاً ملحياً أو بخاخاً أنفياً لتقليل الاحتقان، خصوصاً قبل النوم. رفع الرأس قليلاً يساعد في إبقاء مجرى التنفس مفتوحاً. جرب النوم على وسادتين أو استخدم وسادة مخصصة لمشاكل الشخير. التدخين يسبب التهاب الأنسجة في مجرى التنفس ويزيد من احتقان الأنف، ما يؤدي إلى الشخير. في بعض الحالات يكون الشخير عرضاً لمشكلة أخطر، مثل انقطاع النفس أثناء النوم، سليب أبنيا، أو مشاكل في الحاجز الأنفي أو اللوزتين. وقد يوصي الطبيب بإجراء دراسة للنوم أو استخدام جهاز للمساعدة في التنفس الليلي.